وسهلا شباب، تحياتي اخوكم حيدر بيك من وارد ديالى بعقوبة، حي المعلمين، الامانة الصفراء. طبعا هاي السيارة 2019 صارت full. شباب، مثل ما تشوفون هاي الفسفوره شغلناكم وياها، صور داخله. الله، انا مجنون وعقل عندي ما خلى الحبل والناقه. الله، اهجر عيني خليني اسيركم. الشغل صار full، شربايه. عنها وغيرك قر عيني. انارات، هاي السفرية مثل ما تشوفون فسفورة اليوم شغلنا لكم اياها، انارة داخلية. عقلك تمام. تحياتي اخوكم حيدر بيك، عمارة الصفراء. شدك.